بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفو هذاك سميتو موتور وثلاثة لي بريز و ان سالوت سامبل ليماج ولا فونتيلاتور، يعني كيفاش نخدموهم. هنا ال ان فاز ديال الموتور، ال دو فاز ديال الموتور، ال تروا الأحمر جا الموتور 380. هنايا خدينا فاز الأحمر ديناه بريز دو كورون، ومن هنا خدينا فاز من هنايا باش اليمونطيو ياك، وخدينا فاز عطيناه دوبل ليماج ودرنا واحد لاشانت هنايا. النوتر جبتو بالفارغ جبناه الفولا 220 فولت 220 فولت وجبناه، عطيناه البريز دو كورون وعطيناه البريز دو كورون الآخر، ومن هنا هذا الروتور ديال الفولا جا ومشى عطا دوبل ليماج، والروتور الآخر ديال دوبل ليماج جا للفرفارة، يعني مفهومة. وهاد الجوج هادو بحال هكا الخيط هو لابتان، يعني عندنا بريز دو كورون 220 فولت، بريز دو كورون 220 فولت، دوبل ليماج، لامب 220 فولت، فونتيلاتور فرفارة مروحة 220 فولت. عندنا موتور 330 بحال هكا 3 أطوار بحال 380 فولت. عندنا فاز الأول الثاني الثالث، عندنا نوتر. فاز غيجي من هنا غيمشي موتور، فاز الثاني غيمشي الموتور، فاز الثالث غيمشي المحرك 3 أطوار موتور. النوتر اللي هو هذا غيجي غيعطي الفونتيلاتور مروحة، غيجي غيعطي الفولا لا لامب، غيجي غيعطي البريز الأول وغيعطي البريز الثاني ياك. هنا خدينا فاز من هاد ال تروا، هاهو خدينا لي فاز ديناه الضو يساوي الضو ليماج ودرنا واحد لاشانت هنايا ياك، خدينا فاز عطيناه هنايا فاز واحد، هنا البريز، ومن هنا عطينا هاد البريز هذا الأحمر شتيه أليمونطيناه، ومن هنا واحد لاشانت متنساوهش ديال الروتور ديال لا لامب ديال الفولا غيجي هنا، والروتور ديال الفونتيلاتور غيجي هنا، باش ملي تشعل هنا غيشعل عندك هذا يطفى من هاد الساروت، هاد الفولا يطفى من هاد الساروت تشعل، وهذا الساروت الفلفلة غتشعل، وفي نفس الوقت عندك البريز هنا فيه الضو وهذا فيه الضو، وهنايا عندك ديال الكورون الموتور، يعني غيكون خدام الموتور لي بريز ديال 220 جوج الساروت دوبل ليماج وهذا، يعني هادو كيفاش فرقنا الضو هنايا. Voici L1, L2, L3. L1 va au moteur 380, L2 va au moteur 380, L3 va au moteur 380. Le neutre sur le ventilateur de 120 volts et sur alimenter la lampe de 120 volts. Il va alimenter les deux prises, le premier prise et le deuxième prise. Je prends un phase et je le mets comme ça, une chaîne ici sur le double allumage. Ensuite, je prends un autre phase et je le monte sur le deuxième prise de corps. Ensuite, n'oubliez pas que je prends un retour de la lampe, je le branche sur le premier interrupteur de double allumage. Je prends un deuxième retour, je le monte le retour de la ventilateur de double allumage. Pour le courant circuit, ici 380, ici 220, ici 220, ici 220, ici 220 فولت. هما دابا يعني هذاك اللي شفتو ديك النهار ال1 غيجي الموتور، ال2
غيجي الموتور L3 غيجي تا هو الموتور ديال عندنا ديك 380 فولت هنا النوتر غيجي الفونتيلاتور والفونتيلاتور غيمشي للفولا من الفولا غيجي البريز الأول والثاني. غناخد واحد الفاز من هنايا غنعطيه الدوبل أليماج وغندير واحد لاشانت بحال هكا، وغناخد فاز أخر غنعطيه البريز الأول ونعطيه البريز الثاني باش يولي عندي 220 فولت. هنا غناخد واحد الروتور ديال الفولا غنجيبو لهنايا دوبل أليماج، والروتور الآخر غنجيبو للفونتيلاتور، وهاد جوج خيوطات بحال هكا أنا غطير باش تولي عندي هنا 220 فولت 220 فولت 220 فولت 380. هنا شريتها فاز ونوتر يعني 220 من 300 فولت. يعني هنا هاديك اللي كندير الخطرة هي هادي. دابا بغيت نشعل هادا نشعلها من نشعل الفونتيلاتور نشعلها ونطفيها من هنا، بغيت نشعل هادي ونطفيها ونطفيها من هنا ونشعلها من هنا، وهاد لي بريز زوجهم خدامين وهاد الموطور هو خدام. السلام عليكم ورحمة الله. بعيد شوي. بعيد مزيان دابا. تقرب. دابا ستيفن سيجل ياك. والله صافي.